بسم الله السلام عليكم. دونك ان شاء الله اليوم غنحاول نخدموا واحد ليكزارسيس اوكي اللي غيكون بيان سور عنده علاقه مع لي شين دو كاركتر او ميم طون لي فونكسيون اوكي و بيان سور لي بوكل بيان سور اوكي. دونك على بركه الله نبدا. écrire une fonction qui compte le nombre d'occurrences d'un caractère C dans une chaîne S. La fonction pourra être récursive. Ok, donc la fonction pourra être récursive. Récursive. Bien. Donc le prototype int compte, on a bien sûr deux paramètres. Premier paramètre de type char, c'est-à-dire caractère. Deuxième paramètre, chaîne de caractère, c'est-à-dire étoile S. Ok. Bien. Alors tout simplement, je نطلب مني انني bien sûr نطلب باغ اكزومبل من ليزيزاتور يسيزي لي باغ اكزومبل واحد شين دو كاركتر وواحد الكاركتر ابخي نقول لي شحال من مره كاين هاد الكاركتر سي. اوكي. بيان. دونك باش تفهموا نعطيو شي اكزومبل. دونك نمشي نفتح هنا النوت. باغ اكزومبل دونك ديجا عندي اكزومبل هنا مزيان. لاحظوا معايا باغ اكزومبل ليزيزاتور سيزالي بونجور تو الموند. انا تو سامبلومون عاوتاني سيزاليا الكاركتير او، يعني تو سامبلومون غنحسب لي شحال من مره كاين او. تو سامبلومون كاين بروميير فوا، دوزيام فوا، troisième فوا اي كاتريام فوا، يعني كاين 4 فوا. دونك تو سامبلومون هذا هو الهدف ديالي من هاد ليكزارسيس. ولكن اتونسيون غنستعمل لي فونكسيون وبيان سور ماشي اي فونكسيون بيان سور ريكورسيف. اوكي. بيان. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه نمشيو البروغرام ديالنا. Bien. Donc, on a bien sûr première méthode, là, c'est bien sûr méthode عادي. غنديكلاري فونكسيون، bien sûr غنحسب لو نومبر ديال لي كاركتير بشكل عادي. عن بعد غنعطيك bien sûr la méthode récursive. OK. Bien. Donc bien sûr la fonction du type quoi? Le type entier parce que هما عطاونا البروتوتيب ديالها. donc نكوبي نفس الشيء اللي عطاني ونخدم به. OK. et bien sûr les paramètres عندي كاركتير شنو كاركتير. دونك شنو غندير tout simplement؟ لاحظوا معايا. غندير واحد نوم باغ اكزومبل انت غنسميه باغ اكزومبل ان بي اللي غنحسب له نوم ديال الكاركتير هاد سي في لاشين اس. ابخي غنستعمل واحد البوك باغ اكزومبل غندير واحد كونتور اي. اوكي. غنانيسياليزي باغ اكزومبل هاد ان بي فار زيرو. اوكي. من بعد غندير واحد البوكل فور. اوكي. غيمشي لي منين؟ من تو سامبلومون اولا نقدر بيان سور نقدر ندير واحد الميثود حسن. فور اللي استعملت فور خاصني تو سامبلومون نعرف لا طاي، يعني خصني نستعمل لا فونكسيون اس تي ار ان. اوكي. يعني نعرف لا طاي ديال لا فونكسيون. سينو ما عرفتش تو سامبلومون نستعمل ديريكتومون لا بوكل وايل ولا كونديسيون ديالي غتقول لي باغ اكزومبل مع حد باغ اكزومبل مع حد مي بيان سور باش ما نبقاش نموديفي بيان سور في هاد الاس ما نبقاش نغير فيها. غندير واحد الكونتور شار اولا واحد بوينتور شار غنسميه باغ اكزومبل بي وغنانيسياليزيه ب اس. اوكي. بيان. بوين فارغيل. علاش درت بيان سور بي؟ بيان سور باش اس ما نلحقش ليها تو سامبلومون ما نقيسهاش. دونك تو سامبلومون نقول لك كان ايطوال بي ديفيرون انتي سلاش زيرو. دون سو كا بيان سور غتيستي ليا انتي سلاش زيرو باردون غتيستي لي واش تو سامبلومون هاد سي ايكالا تو سامبلومون ايطوال بي. فاش كنقول ايطوال بي باش تفهموا مزيان خلي هذا كومونتير باش نفهموا مزيان شنو كيفاش كيخدم لاشين دو كاركتر. لاحظوا معايا باغ اكزومبل غنديكلاري واحد الكونتور باغ اكزومبل اي ونديكلاري واحد شين دو كاركتر شار ايطوال اس باغ اكزومبل غنانيسياليزيها ب بونجور تو الموند. اوكي. دونك بوين فيرغيل. ابخي تو سامبلومون غندير بيان سور لافيشاج ديال هاد اس ولكن غنستعمل بيان سور بوكل ما غنديرش بيان سور بوتس ولا برينت اف غنستعمل بوكل. اوكي. دونك فور باش بيان سور تفهموا معايا مزيان كيفاش كيخدم هادشي. اوكي. اي بليس بليس اي انفيريور باغ اكزومبل ا لا طاي. باغ اكزومبل هنا باغ اكزومبل بونجور تو الموند اولا تو سامبلومون غنستعمل في ديالي غنستعمل تو سامبلومون استي غنستعمل اس. اوكي. دونك نحيد هادي باغ اكزومبل نقول نحيد هادي وندير لي باغ اكزومبل اس ايطوال اس ديريكتومون il est différent la condition différent à anti-slash 0. Bien sûr, on a l'incrémentation de S plus plus. Donc, afficher tout simplement printf
برانت اف غندير بيان سور هنا بيان سور كل كاس في اس راه عباره عن كاركتر يعني بورسونتاج سي. اوكي ندير واحد ليسباس كام باغ اكزومبل كوم سا فيرغيل ابخي غندير بيان سور ايطوال اس يعني الكونجوني ديال اس. اوكي تو سامبلومون فاش كندوي على باغ اكزومبل ايطوال اس لاحظوا معايا فاش نجي باغ اكزومبل لهنا فاش كنقول ايطوال اس وصوا بيان سور هاد الشين سيتادير كوا سيتادير راه عباره عن واحد البوانتور. اوكي واحد البوانتور اس في لادريس ديال بروميير كاس سيتادير في لادريس ديال هاد بي. اوكي تو سامبلومون وبيان سور لا طاي هو اللي كيخلينا بيان سور نعرفو فاش كتكمل لاشين ديالي كدير لها اونتي سلاش زيرو في لا ميموار سيتادير بان لاشين ديالي راه سالات. اوكي بيان دونك باش تفهموا هادشي تو سامبلومون غتلاحظوا معايا هنا بيان سور درت هنا وهنا ما درتش لينيسياليزاسيون غير استعملت لا بوكل فور باسكو ما فيه ما نبقى عاوتاني نديكلاري است ار لين اكسيتيرا. دونك غندير لكم هادي عاد ندير لكم عاوتاني ديك الاخرى. دونك شوفوا معايا لافيشاج لاحظوا شوفوا معايا بونجور تو المون. اوكي بيان دابا افيشيت بيان سور لاشين ديالي. دونك باغ اكزومبل انا بغيت ندير ولكن ندير لانكريمونطاسيون ديال اس. اوكي دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع باغ اكزومبل ici ندير لا بيبليوتيك سترينغ باسكو نستعمل لا فونكسيون strlen donc string. ok donc ici tout simplement ندير الكونتور بيان سور ندير بعدا واحد الفاريبل سميه ان نينيسياليزي بلا طاي ديال اس سيتادير str لين انا راه ما فياش راه فين نحسبوا هادو نزيدو ما كاينلاش. اوكي نحسبوا لو نوم ديال لي كاركتير مي نديرو ديريكسيون هادشي. اوكي بوان فيرغيل ابخي غنستعمل بيان سور المره الكونتور ايغال 0 est inférieur strictement à n. ok et plus. après لاحظوا معايا شنو غندير print f ديال كوا ديال لاشين ديالي يعني انا غندير بورسونتاج اس. اوكي وهنا بيان سور غندير ديريكتومون اس غتافيشا لي اس. اوكي ابخي غندير لانكريمونطاسيون ديال اس لا درت اس بليس ولا اس ولا بليس اس بحال. اوكي في هذه الحاله بحال ما كاينش مشكل نقدر نديرها ايستي tout simplement نقدر ندير ديريكتومون لانكريمونطاسيون تما في البرانت اف. اوكي سيتادير غتافيشا لي الاس عاد من بعد تبقى لي لانكريمونطاسيون. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع ندير واحد غوتو على لين باش بيان سور ما يجينيش داكشي في نفس اللين. اوكي دونك لاحظوا معايا كل مره كتنقص لي حرف هنا بونجور تو المود شويه ولات اوجور بونجور تو المود ولات نجور بور المود جور بور تو المود اور بور تو المود ايغ تو المود ار تو المود تو المود. فهمتوا كيفاش يعني لاحظتوا معايا كيبقى هذاك الشيء غادي وكينقص يعني تو فاش كندير لانكريمونطاسيون اشنو كيوقع على هاد الاس ما كيبقاش مبوانتي ليا فاش كندير مثلا اس بليس شنو كيوقع ما كيبقاش مبوانتي ليا على هاد البروميير كاركتير مي كيولي بوانتي ليا على دوزيام كاركتير. واش فهمتوا كيفاش دونك هذا تو سامبلومون كيفاش يعني المبدا ولا البرانسيپ كيفاش كيخدم لي لاشين دو كاركتير. اوكي بيان دونك هادشي فهمنا بيان سور هادشي اللي غنجيو نطبقوه ici. دونك نحيدو هاد الكومونتير. دونك بيان سور اشنو غادي ندير تو سامبلومون غنتيستي اف الا كان تو سامبلومون كوا ايطوال بي سيتادير هذاك الكونتوني ديال في هذاك اللي مبوانتي على داك البي يعني هاد المره شين ولكن او ميم طون راها بوانتور كتبوانتي لي على لي كاركتير. لا كانت ايغال دون سو كاس سي الوغ تو سامبلومون دير لي لانكريمونطاسيون ديال ان بي بليس. اوكي بوان فاغيل ابخي تو سامبلومون غنديرو بيان سور غنخرج هاد من اف وغندير بيان سور لانكريمونطاسيون ديال بي. اوكي صاي دونك تو سامبلومون هادشي اللي كاين بيان في الاخير غنقول لي ريتورن ان بي. اوكي بيان سور غنعطيكم الميثود الثاني ما تخافوش هنا بيان سور غنديكلاري تشين ديالي باغ اكزومبل هاد اس. اوكي ونقول لي باغ اكزومبل هنا بوان فيرغيل بيان سور نحيد هذا كامل ونقول لي بيان سور برانت اف دوني une chaîne de caractères sur une chaîne غنستبدل بلا فونكسيون جيتس. علاش غنستعمل جيتس وما غنستعملش سكان اف باسكو تو سامبلومون اللي استعمل سكان اف اين فوا كندير لي سباس ما كيتقبلش من هذوك الكاركتير اللي كيجيو ابخي لي سباس. اوكي هذيك سي بيان سور علاش غنستعمل جيتس سي بيان سور تعرفنا عليه. ابخي تو سامبلومون غنقول لي عاوتاني برانت اف سيزير ان كاركتير دونك دوني ان كاركتير. اوكي
دونك دوني ان كاركتير غنخزنو باغ اكزومبل في شي كاركتير غنسميه باغ اكزومبل سي بوكو با بيان. دونك غنستعمل هاد المره سكان اف pourcentage C parce que caractère, virgule, 1% et C, point virgule. Après tout simplement غنستعمل هاد لا فونكسيون هادي او ميم طون غنافيشي، يعني بلا ما نستعمل عاوتاني فاريابل اخر، حيت باسكو هادي راها فونكسيون يعني ماشي بروسيدور كتافيشي لي، يعني كتغيتورني لي واحد لونتي. يعني خصني ندير هنا فاش نبغي نابيل نعيط ليها، دونك تو سامبلومون خصني ندير واحد لونتي، نديكلاري واحد لونتي وندير ديك لونتي ورسوا الفونكسيون. مي تو سامبلومون انا نستعمل ديريكتومون هاد لا فونكسيون في لافيشاج. دونك print f tout simplement نقول لي par exemple le nombre de entre admettons نقول لي مثلا pourcentage c dans la chaîne, c'est-à-dire dans par exemple on dit pourcentage s نقول لي i on dit par exemple ici pourcentage t. premier pourcentage s يعني عباره هو c bien sûr. deuxième pourcentage s اللي هو الشين ديالي اللي هي s. و bien sûr pourcentage d هي لا فونكسيون ديالي اوكي اللي شنو سميناها كونت. اوكي كونت. après bien sûr هنا البارامتر عندي سي فيرغول اس. هنا لوغتر امبورطون ديال لي بارامتر عافاكم، يعني لي فاريابل خاصكم ديروهم بالترتيب، يعني نفس لي بارامتر. عندي كاركتر هنا ندير كاركتر هنا، عندي شين هنا ندير تما شين تو سامبلومون اوكي. اما الا قلبت باغ اكزومبل سي غيوقع البروبليم. بيان ندير واحد روتور على لين. دونك لاحظتوا معايا دونك باغ اكزومبل بونجور bonjour tout le monde. دونك لاحظتوا معايا باغ اكزومبل او شحال كاينه من مره 4 فوا 2 3 4 دونك كاينه 4 فوا بيان سور. دونك بروبليم عندي في هاد سكان اف هادي، حيت بعض المرات البروبليم عندي في هاد سكان اف ديما كيوقع. دونك انا باش كنحل المشكل كندير لنا بورسونتاج هي نورمالمون خصني ندير بورسونتاج سي، مي بعض المرات كيوقع المشكل كندير بورسونتاج اس باش بيان سور تشد معدي هذاك الكاركتر. اوكي بيان. دونك بونجور تو الموند، يعني بعض المرات كنلقاو مشاكل مع سكان اف بالنسبه لي كاركتر. وي بوركوا ما غاديش تاخد معدي باسكو تو سامبلومون. دونك هنا غير رجع لي سي باسكو تو سامبلومون هاد الاس يعني ما عطيتهاش، ما ريزيرفيتش في لا ميموار. اوكي ما ريزيرفيتش في لا ميموار تو سامبلومون، يعني خصني في هاد الحاله نديكلاريها كوم طابلو. اوكي يعني خصني ندير باغ اكزومبل طايسون باغ اكزومبل صافي. مي علاش بيان سور قلنا هكا؟ باسكو تو سامبلومون خصني ديجا نكون عارف لو نوم ديال لي كاركتير، انا ما عارفهمش. اوكي دونك في هاد الحاله يعني بروبليم، داكشي بيان سور خصني نديكلاري كوم طابلو، يعني خصها تكون ديجا مريزيرفيا في لا ميموار هذيك لاشين. اوكي دونك بونجور تو الموند. دابا عطاني الكاركتير غنعطيه هو او. نورمالمون لاحظتوا معايا لو نومبر دو او دون بونجور تو الموند اي 4. لاحظتوا معايا بيان سور خدمت. وبيان سور لاحظتوا معايا فاش هنا كنديكلاري كوم بوانتور خصني تو سامبلومون نغيزيرفي في لا ميموار، سيتادير خصني نستعمل لا فونكسيون مالوك سايز اوف. اوكي دونك مالوك سايز اوف باش نغيزيرفي، ولكن البروبليم انني ما عارفش لو نومبر ديال الكاركتير اللي غيسيتي لي ليزيزاتور. هادشي علاش في هاد الحاله كنعطي تايماكس. اوكي بيان يعني كنتمنى تكون الفكره وصلت. دونك هذه بالنسبه للبروميير ميثود. دوزيام ميثود سامبل فاسيل. اوكي دونك لاحظوا معايا دوزيام ميثود غيكون ساهل وبزاف. دونك فيه دو لين. دونك لاحظوا معايا عوض ما نديرو هادشي كامل لاحظوا معايا شنو ندير. اف شوف معايا اف تو سامبلومون ولا كان عندي ايطوال، شوف معايا ايطوال اس اوكي égal C et en même temps et fois étoile S différent à anti-slash 0. Dans ce cas tout simplement غتقول لي ديريكتومون return quoi غدير لي 1 يعني لقيتي بان راه كاين كاركتر بليز تو سامبلومون غتعاود تستعمل هاد لا فونكسيون غتابليها في راسها. اوكي يعني غتعيط لها في راسها. دونك تو سامبلومون غدير كوم سا. هنا غدير بيان سور سي كاركتر، ولكن ici لاحظوا معايا شنو غندير بليس اس، سيتادير غادي ندير لانكريمونطاسيون ديال اس. اوكي يعني ما تبقاش مبوانتي ليا باغ اكزومبل الا كتب بونجور تو المود ما تبقاش مبوانتي ليا على بي، غتولي مبوانتي ليا على او. علاش ما درتش اس؟
بليس بليس. شنو غادي يوقع الا درت اس بليس بليس؟ غيكون بوكل انفيني. علاش؟ حيت تو سامبلومون هاد لانكريمونطاسيون غتوقع لي من بعد، يعني غادي تستعمل بكونت، غتستعمل هي اس عاد باش دير سميتو لانكريمونطاسيون. مي انا ما بغيتهاش، خصها دير لي لانكريمونطاسيون ديال اس عاد باش تستعمل لا فونكسيون كونت كوم بيان سور لانكريمونطاسيون ديال اس، ماشي تستعمل لي اس. فهمتوا كيفاش؟ باش يعني ما نبقاوش بوكل انفيني. اف عاوتاني ديريكتومون بلا ما ندير اس. اف تو سامبلومون الا كان في هاد الحاله ايطوال اس il est égal à او لا ديفيرون دو سلاش زيرو، دون سو كا تو سامبلومون غادير لي ريتورن. هاد المره يعني الكاركتر ما كاينش تو سامبلومون. هنا نقدروا نديروا هذه مثلا نزيدها ماشي مشكل، درتها ولا ما درتهاش ماشي مشكل، مي نديروها ماشي مشكل. يعني هنا في هاد الحاله الا كان ايطوال اس ديفيرون ا سي اي او ميم طو هادي ديفيرون دونك دون سو كا بيان سور زيرو، يعني راه الكاركتر ما كاينش. صاي دونك بيان سور هادي هي لا فونكسيون بسيطه سهله. بيان دونك نديروا ليكزيكسيون. Donc, par exemple, bonjour tout le monde. Le caractère d'y est O, ok? Bien sûr, le nombre de O dans bonjour tout le monde est 4. Ça y est. Donc, bien sûr, le fonction que je donne sans problème. Bien. Donc, كما كنقول لكم في الاول، انا المهم عندي هما تفهموا لي ميثود، ماشي المهم عندي انا كون نعطيكم الكوريكسيون. فهموا لي ميثود، فهموا داكشي كيفاش تخدم. صافي بيان سور كيف ما قلت لكم في الاول، راه الا كنت بغيت نعطيكم لا كوريكسيون غنكتبها بي دي اف وغنلوحها لكم. صافي صافي. مي هنا بيان سور هنا كنخدموا لي ميثود، اوكي؟ يعني الطريقه اولا كيفاش غادي نتعاملوا مع التمارين، اوكي؟